أهلا وسهلا فيكم. اليوم حأعمل يالانجي. لتحضير اليالانجي نحن بحاجة لكيلو ورق عنب، 4 كاسات رز مصري مغسول ومنقوع، 5 حبات بندورة مقشرة ومفرومة ناعمة، 2 بصل مفروم ناعم، جرزة بقدونس مفرومة، نعناع أخضر مفروم، 4 معالق صغيرة ملح، نص كوب عصير ليمون، نص كوب دبس رمان، فليفلة حمرة حدة حسب الرغبة، معلقة دبس بندورة، معلقة صغيرة دبس فليفلة، معلقة سكر، معلقة كبيرة أوريجانو، معلقة صغيرة بن، معلقة قرفة، معلقة هيل، معلقة فلفل أسود، كاسة زيت زيتون، 1 سن توم مهروس. لأعمل تسبيلة اليالانجي ححط نص كاسة زيت الزيتون، حضيف البصل، حنزل 1 سن توم ودبس البندورة، دبس الفليفلة، حقلبهم سوا. بعدين حنزل البندورة المفرومة، بعدها حضيف الرز. هلا ححط الملح، دبس الرمان، والبهارات اللي ذكرتها. بس يغلو حضيف الليمون وقلبهم. آخر شي حأطفي النار وحضيف النعناع والبقدونس ونص كاسة زيت الزيتون اللي بقيت. حستنى لتبرد التتبيلة وبلش لف. حاخد ورقة العنب، طبعا ححط الوجه الخشن لجوا والناعم لبرا. ححط معلقة من الحشوة على ورقة العنب، حلفها بهي الطريقة. هلا بدنا نصف ورق العنب بالطنجرة. أول شي ححط بسفل الطنجرة ورق عنب، بعدين ححط فوقه ليمون، ممكن تحطوا بطاطا، في ناس بتحط بندورة. هلا حصف ورق العنب بهي الطريقة. طبعا لازم تكون لفت ورقة العنب لتحت. بعد ما صفيتهم ححط صحن يغطي كل ورق العنب. هلا حجهز المرقة اللي بدي أصبغ فيها ورق العنب. عندي مي سخنة، حطيت فيها 3 معالق ملح، ححط دبس رمان، زيت زيتون، ومعلقتين حمض الليمون. حضيفهم فوق ورق العنب. لازم تكون المرقة أعلى من ورق العنب ب2 سنتي، ما بدي كتر مي كتير. فوق الصحن ححط الفخارة. طبعا مهم كتير اني احط وزن تقيل فوقهم مشان ما يفتح ورق العنب هن عم ينطبخوا. هلا ححطهم على النار على غاز متوسط، وبس تغلي المي رح احطهم على اصغر غاز ونوصوا على الاخر.
هخليهم على الغاز ساعتين تقريبا أو أكتر حسب نوعية الورق. هلأ بعد ساعتين ونص تقريبا استوى اليالنجي مثل مو شايفين. هلأ أهم شي رح خلي اليالنجي بقلب الطنجرة هو والمرقة، ما حصفيهم أبدا، رح أتركهم لحتى يبردوا، لحتى يغب اليالنجي كل المرقة اللي بقلبه. هلأ بعد ما برد اليالنجي مثل ما شايفين تشرب كل المرقة، وهذا هو أهم سر باليالنجي لأحصل على اللمعة وعلى ورق عنب منغنغ وكتير لذيذ. وهيك صار اليالنجي جاهز مثل ما شايفين، اللمعة بتجنن. أتمنى تكون الوصفة عجبتكم، صحتين وألف هنا. إذا عجبكم الفيديو ما تنسوا تعملوا لايك وتشتركوا بالقناة لحتى يوصلكم كل شي جديد.